لا إله إلا الله محمد من كل اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا سقما إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا رزقا إلا بسطته ولا خوفا إلا آمنته ولا سوءا إلا صرفته ولا حاجة هي لك رضا ولي فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين. رسول الله علي ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فاس. لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فاس. لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فاس. لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فاس. لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله وصي رسول الله وخليفته